إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أقوى الحمد لله. ربي سبحانه وتعالى نجا ولتنو ديبسي تفسير سورة الكهف كيس جراء سورة الكهف جولي قرتي قودة سينتي درجة فتية نحن نقص عليك نبأهم بالحق يا ربي سبحانه وتعالى. أدو إساني نوتو قرتي سيف أديس أدو هكا سينا هكا تاريخ الأقادة إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. درجة قرتي أما لفاخو يولي تكيشو يولي أما كودا شني كودا جها كودا أفوري فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ربي تكيشا سانيتي أمانني وزدناهم هدى قجعلو ميساني دبل لي وربطنا على قلوبهم جي ربي سبحانه وتعالى. إيمان ربي سبحانه وتعالى قد جبعيسي إسان كان إذ قاموا ويتدابة أمام الملك موتيچ سنما قبرا جين لقا قبرا جين مخا قبرا جين كان فولا إسادر دابتني صداتك كمالي ربنا رب السماوات والأرض جان. ربين كين يخسمي أومي خدتشي أومي لن ندعو جان من دونه إذا أزت إلها ربي تقول يامن. درجة قرتي مرتي درجة قرتي ديني دابتي درجة كشلبي قرتي بوان كم نمتي درجة قرتي مستقبل دين كنا درجة تويدا درجة دين ربي ملي وان برام بين درجة قرتي وني تك مشغولة إسانين قول درجة مالا يعني باطل الرد قرتي يروسان فين درجة دين الرد إسلام ما الرد دين ربي خنا الرد تايمي سافت يرو سافت. إذن دوبا دابتني أبدا إنقبر روجان ربي توكي شمالي خنا ربي سبحانه وتعالى دوبا وانجين آية خدجة وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله جين يعني حين تنحيتم جتو وإذ اعتزلتموهم ويتغرتي أمة خيسن الرا غرتي تنحيتم الرا فقاتا وما يعبدون قومين تيسن وان إسان قبران الرا مخي إسان قبران الرا لقا إسان قبران الرا إسي ويتفقاتا جتو
وإذ اعتزلتموهم حين تنحيتم عن قومكم أمة خيسن الرا ويتفقاتا يعني وتركتم إفتا ما يعبدون من دون الله وما يعبدون من دون الله يجون وان إسان ربي أسد جبرا رقا إسان ربي أسد يامة مخي إسان ربي أسد جبرا وما يعبدون جي ربي سبحانه وتعالى يعني وتركتم ما يعبدون من دون الله ويتئفتا وان إسان ربي أسد جبرا ويتئفتا إلا الله لا إلا الله ربي توكشمله فلم يعبدوا إلا الله يجو درجة جيسي تتكام كن فلم يعبدوا إلا الله ربي توكشمله غرتي وان بران غبران أتعرف زمن نخون غرتي زمن إبادة وانا أدى غبروا ملي هنكت نمني صلاة عندك أبو سوشال ميديا رتي ملي يرون تيني سوشال ميديا رتي المجرتي يرون تيني وني خيني أكاتان كيني شفتي مالي رت المجرتي أمرين تيني سوشال ميديا رت هنگا نمني خنگرتي خلاص تيك توك مخنا غبروا إبادة قدت ركون تكدفتو أسر ربو نمني أول دبي أسرت أولبا منا مرتيته يروني سير مجرتي وشاشا في بلاك ألا في خيري في مالي في شفتي أسرت أولياتي وني شفتي أجو إذن ويتدرق جيسي قرتي ربي ساني قبران درق جيسي تتكان قودا قرتي سين قودا يقادا تسين انشوفا قرتي إرادو بچو ديمنا خنا ربين وإذي تزلتموهم جلال يعني وحين تنحيتم عن قومكم ويت أمة خيسان الرافقاتا أمة خيسان كدقا قبروا ويتفقاتا أمة خيسان كربي أزدت مخا قبروا وان انتان ياما ترى ويتفقاتا وما يعبدون يعني وان إسان قبرا يعني وتركتم نديفتا ما يعبدون من دون الله وما يعبدون يجون وتركتم نديفتا ما يعبدون وان إسان قبرا من دون الله ربي أستي أمة خيساني في وان إسان ربي أسي قبرا إلا ديفتني ديمتا باتا بيا لأجل الله لأجل التوحيد ني أرقما أخون أي ني أرقما يرو تك خربي يجبو خربي يجبي يابو الرقودان كي نمو للدنيا أغرتي وننو تبي ياباني في دنيا ما لقاف أكوري غرتي غرين غرتي قربان إيمانا قبا جاني غرتي غافتا ويتا غرتي دوبرتي تكفودو أبو قربان إيمانا قبا سيقال أو إيمانا نقبا خامسكي داري دكا خروني صلاة لكي سنبان نولت خنباننا نعم أكثرنا الرقودان كينيا إيمانا خم بربادة ديمني إيمانا مالك آخنا بربادة باني إيمانا سمالي وان تكندگين قرري توكيچا قمنا توكيچا سنگرتي مالك آنگوني وان برا وان نونجا ان تكندگين صلاتين دگينيو أبو وان كنديسان دگينيو أكنتهان دگينيو وتكندگين إلا تكتي خرمتي ماليني رفو بربادو قوفا چرانو تكم خرخمين ماليني دفا خرخمين ماليني سينا أبو خوني حلالي بر خون أكنا خون بر حرامي بو حرامي في جني سيبخ هانو مسينو غرو مفدين ماليني هادوفو فدو نما عربسي هادوفو فدو نما فارسي هادوفو فدو كفدتي هادوفو فدو نما ساتيلي هادوفو فدو وام فدين هادوفو ماذا سنين وما يعبدون يعني وتركتم ما يعبدون نديف تواني سان قبرا إلا الله فلم يعبدوا إلا الله يجو فلم يعبدوا إلا الله وحده ربي توكي شمالين قبر رجولين ويتخن ربي سبحانه وتعالى فأووا إلى الكهف جين أي الجو سينا فأووا إلى الكهف
goda kana seenaa jeen dargaggeessa xixiqqaa ajaa'ibaa kanaan dargaggeessa gartee mooticha isaanii dura dhaabbatee dargaggeessa xixiqqaa kana dhiisii gurguddaan areeda baase manguddoo dhiisii gartee dargaggeessi ama 25 waan mootummaan jettu dura dhaabbachuu duradhaani dhaabbata durani dhaabbannaa waan mootummaan jettu no jettee gartee lakkitu ni gartee shari'a khilaafti jee eenyu dura dhaabbata illaa khawfan sodaa mootummaa sodaa gartee duniyaa tanarraa akka malee na godhanii san qabnaa jechu ijoolleen dargaggeessaa kun immoo mooticha gartee yeroo san bulchu mooticha yeroo san bulchu hasanamatti isaan yaamu kadhagaa gabbaraa ja'uun ka muka gabbaraa ja'uun no jaanii gartee biyyaa ba'an abaddan nuti rabbii tokkicha malee gabbaru jaanii biyya dhiisanii fi ba'an ijoolleen tun ta'ama 309 rafuu teessu laaladhu goda isaaniitti waan jechuu ta'u rabbii subhaanahu wa ta'ala fa'uu ila alkaafi hayyee ilji'u jechu seenaa goda kana seenaa ينشر لكم ربكم من رحمته وانجو ربي سبحانه وتعالى ربي كيسن ربي كيسن ربي رحمته ربي كيسن رحمته إسا إسنيف بلسا ينشر لكم ربكم من رحمته ربي كيسن سبحانه وتعالى رحمته سا إسني بلسا سينا قدخن سينا ويهيئ لكم من أمركم مرفقا ويهيئ ربي سبحانه وتعالى خرارس كي غرتي تيسني إسني فلافسا ويهيئ لكم من أمركم خرارس كي تيسني إسني فلافسا مرفقا قال وان غرتي غنما في قلقل غرتي نياتن وان غنما قلقل نياتن ولكن جولين تون أمد بسدي في سقل هريبة دبرسن وان تكنتوين ولكن ربي سبحانه وتعالى ينشر لكم ربكم من رحمته ربين كيسن رحمة إساء سنيف بلسا سينا قدخنا ويهيئ لكم إسنيف قرته ويسحل لكم إسنيف لافس من أمركم أمريتي سنرا مرفقا أي ترفقون قرته بك نجيا بك بريدو أكزي ورفا سريجر ويهيئ لكم يعني يسحل لكم إسنيف لافسا من أمركم أمريتي سن وأنفيتا يعني في الكهف قدخنا غيزتي مرفقا بوتا جايبا سني تولج سينا جولين سنته قدول سينن سرين إسان جلا دفت سرين لين إسان جلا دفت دوبا وانا جايبا ربي سبحانه وتعالى وانجي آية التي وترى الشمس إذا طلعت تداوروا عن كافهم وتراني أقرت يا إرقماخية الشمس وترى الشمس وتراني أقرت يا إرقماخية وتراني أقرت يا نما قرتي أصو بك سنجراتي الشمس أدو أقرت سلا إذا طلعت ويتباتوا أدو بهرا ويتباتوا تزاوروا يعني تميل يجو تتزاوروا بمعنى تميل يجو إسان الراميت